السلام عليكم الإخوان الكرام، مرحبا بكم في درس جديد من دروس ال Word 2010. اليوم ان شاء الله غنهضرو على ال groupe police و شي حاجة من groupe paragraphe، وغادي نديرو تصحيح ديال الأخطاء. بسم الله وعلى بركة الله نبداو. كاين هنا غنديرو هاد trois choses بعدا: gras، italique، souligné. شوف كل حاجة تصلح. gras كتغلظ الكتبة، مثلا هادي كتولي غليظة، ما كتكبرش la taille، هي كتبين ديك الكتبة. دابا انا هادي la taille ديالها 12، غنجيب الاخرى حتى هي la taille ديالها 12، يعني ما تتكبرش، هي كتبين. باش الدري باش تعرفها راه gras، كتشعل هاد العلامة. مثلا هادي درت la gras، هي كتشعل، كنكليكي في الاخرى ماشي gras، يعني حيت ما شاعلاش. italique كتعوج الكتبة، هاهي كتعوج. souligné راه غنية عن التعريف، هاهي كتسطر. ممكن الا كان عندكم flèche هنا، راه كاين واحد الاختيارات تحت منها، اختار واحد الشكل ديال سطار، ممكن دير عليه حتى الوان. كاين حداها barrer، barrer كتضرب، مثلا sélectionner واحد سطر من الجنب، نبرك على barrer، هادي barrer كتضرب. كاين ال indice، ال indice كيكون واحد الحرف صغيور تحت من الكتبة. غنسيليكسيوني هاد الجوج ونبرك على indice، كتولي صغيرة. العكس ديال ال indice كاين exposant، يعني بحال x اس 2، ديك الاس اللي كتعرفو تيكون صغير. غنسيليكسيوني ديك الجوج بوحدها، باش الا سيليكسيونيتهم بجوج غيصغرو بجوج، ونبرك على exposant. نفس الشيء لهادي، نسيليكسيونيها بوحدها وندير exposant. فغنديرو عنوان ديال ال texte باش نديرو هاد، نشوفو هاد l'option ديال effet texte. هنا ملي تنجي نكتب، بغيت ندير العنوان تيكون الفوق، الا كتبت هنا كيعطيني قبل من الكلمة. انا مبغيتش داكشي، حيت هنا الهامش راه محدود، الهامش ديال الصفحة ميمكنش نكتب الفوق، الا الا درت entrée، نجي قبل مايكروسوفت ندير entrée. العنوان نيت هو Microsoft Office، باش بلا ما نكتبو ممكن نسيليكسيوني بحال هكا، ندير copier coller ممكن، ولكن انا نوريكم واحد الطريقة. كدير تبقى شاد contrôle اولا هذيك CTRL، هاد la touche تبقى شادها متطلقهاش، ودير glisser déplacer، طلعها حتى الفوق، وهي كتعطيك نسخه منها. العنوان نسونطريه، نكليكي هنا ونمشي نسونطري، هاي نسيليكسيونيه ونديرو هذيك ال option اللي قلنا، تختار شي شكل كنكبروه شوية، وهنا بزاف ديال الاختيارات. ممكن هنا دير الدل بحال هكا، كيجي واحد الدل لتحت، اولا réflexion انعكاس، الكتابة تولي عندها واحد الانعكاس ديالها شوية، تجينا مضويه، هادشي بسيط. غنديرو دابا couleur de surbrillance des textes، هذاك كيوضح بعض الكلمات، الا بغيتي شي كلمات مهمة كتوضحهم. مثلا هادي bureautique مايكروسوفت، حيت كنكليكي كيعطيني هاد ال marqueur. ممكن نبدل حتى اللون، ماشي هذا ازرق، نبرك هنا باش كنحيدو من هنا عاوتاني، نبرك على هذا او كيتحيد. هذا couleur surbrillance des textes، اللي حداه couleur de police، اللون ديال الكتابة. البوليس في ال Word هي الكتابة. غنسيليكسيوني. وندير zoom. هنا الا ما سيليكسيونيتش ندير مثلا هاد اللون ما يعطينيش، خصني حتى نسيليكسيوني. بالنسبة لهاد الجوج، هادي كتكبر la taille police وهادي كتصغرها. نسيليكسيوني كبرها ونصغرها. ممكن ندوز حتى من هنا. حتى يعطيني واحد l'aperçu، حتى يبان لي داكشي اللي بغيت ونبرك. هنا لا نوع الخط. تيعطي aperçu. إلا عجبني نكليكي عليه. ندوزو لهادي دابا. بالنسبة للخاصية الأولى راه كيعطيك ال Word إلا كتبتي شي حاجة، مثلا ندير أنا entrée، كتكتب شي حاجة غدير entrée كيعطيك الحرف الأول راسو majuscule en début de la phrase. بالنسبة للثانية minuscule texte، هذا أصلا minuscule نردو majuscule. ها هي لا majuscule، ما حتاجش نطابي عاوتاني. الا طابيت texte minuscule ممكن نردو majuscule والعكس. ها هو ذا majuscule ردو minuscule. كاين première lettre des mots en majuscule بحال هادي. نسيليكسيوني كل حرف ديال كل كلمة، الحرف الأول ديال كل كلمة كيولي majuscule. Première lettre des mots en majuscule. الاختيار الاخر inverser la case. الا كان عندك الحرف الاول majuscule وما تبقى minuscule كيرد لك العكس. دابا درنا هادو كاملين، بقات هادي effacer la mise en forme كتمحي لك كلشي. نشوفوها اي حاجه درتيها في هاد ال groupe كتمحيها وكتردها عاديه، الا هاد ال couleur de surbrillance اللي شفنا من هاد. داك باش تحيدو تخلي نخليو ديك la sélection نمشيو نديرو aucune couleur، عاد يتحيد من البلاصه اللي جبتيه منها. انتهينا من هاد ال groupe. ممكن اضافه نزيدوها، هي ممكن هذيك الكتابه تضيق منها شويه، les mots يضيقوا شويه من هنا من هاد البلاصه. بوليس كتجي لهنا paramètres avancés، كدير espacement entre les caractères زعما الحروف condensé مثلا، العكس ديالها راه étendu يعني تيكبروا. ها كما كتشوف ندير annuler. ندوز دابا لهاد ال groupe. هنا غنجوستيفيو ال texte، انا justifier غنقادوه من اليسار ومن اليمين. من اليسار نقاد، وهنا ما مقادش عوج، غنمشي ندير justifier عاود قاد. Après غنديرو l'interligne. L'interligne هو الفرق ما بين السطور، يعني هذه فقره باش كتبان لنا فقره كنبينو هاد العلامه. هنا تيقول لنا هذه راه كلها فقره، حيت ال Word كيرجعك ملي تيوصل للهامش كيرجعك للسطر. ها هما تيتباعدو السطور ديال ديك الفقره، هذه فقره وحده. غندير واحد الكادر على ال texte، غندير واحد الكادر على ال texte من هنا من ال bordure، نجي هنا ندير toutes les bordures اولا اللي تحت منها كيتكادر ال texte. ما نحتاجش نسيليكسيوني الا كان paragraphe واحد، الا كانوا بزاف بغيت نخدم عليها في دقه من الاحسن بطريقه احترافيه نسيليكسيونيهم عاد ندير الكادر. هنا نديرو هادي trame de fond، هي couleur ديال خلف الكتابه. يعني الكتابة ما كتلونش، هذيك باش كتلونها من هذه. غنديرو دابا les puces et les numéros. نبداو ب les numéros. يكون عندك واحد الحوايج، سرد ديال واحد الاشياء، 1 2 3 بحال هكاك. بحال هادي انا غندير واحد la liste ديالها، ولكن قبل من داكشي غنجي قبل من كل كلمة ندير entrée باش تهبط. نجي هنا ندير entrée وتهبط. الا كنت كتبت وبغيت ندير des numéros في هاد la liste، نسيليكسيونيهم كاملين ونمشي ندير نبرك على هاد numérotation. نديرو دابا les puces، ندير نفس الشيء entrée entrée، سيليكسيونيهم وندير هاد les puces. ممكن تختار واحد الشكل من هاديك la flèche، وحتى في les numéros ممكن الى سيليكسيونيتيهم دير A B ولا ديك الحروف الرومانية. غنديرو تصحيح الأخطاء دابا. الطريقة التقليدية باش يصححو الأخطاء واللي طويلة، هي كيكون عندك واحد الخطأ تحت منه خط، وكدير les boutons droit وكتصحو، كيعطيك اقتراح، إلا عجبك كتبرك عليه كيتصحح. تمشي للخطأ الثاني، كيعجبك اقتراح كتصحو، وهي غادا. هادي شوية طويلة. الطريقة اللي مزيانة واللي احترافية هي من révision. Révision كتبرك على grammaire orthographe. هنا ال Word كيديك هو راسو الخطأ الأول، كيعطيك les suggestions اقتراحات لتحت، كدير هنا modifier تيديك هو الخطأ اللي موراه، باش بلا ما تقلب انت. بغيت هذا ندير هذا مثلا modifier، modifier، بقى modifier حتى تصحوا الأخطاء. بعض الكلمات تيكونوا مثلا Word الحرف الأول minuscule، حتى هي تيعطيك اقتراح فيها. Excel modifier PowerPoint. هنا بعض الكلمات تيكونوا هي صحيحة، بحال دابا سمياتنا حنايا تيكون تيعطيو منهم تحت منهم خط، ولكن هي صحيحة. باش تيفيتي هاد المشكل راه تقدر دير ignorer، ولا كانت بزاف المرات تدير ignorer نفس الكلمة معاودة كدير ignorer. انت باش حيت الا درتي ignorer عاوتاني شعلتي ال Word، من بعد غادي يعطيك عاوتاني تحت منها خط. باش تيفيتي هاد المشكل كتدخلها في ال dictionnaire، كدير لها ajouter dictionnaire، من بعد ما تيبقاش يعطيك تحت منها خط. بعض المرات الا كانت نفس الكلمة معاوده وهي خاطئه ما تحتاجش دير modifier بزاف المرات، دير remplacer tout كتبدل، بحال هذا le cas ديال مايكروسوفت remplacer tout هاهي تبدلات. ندير fermer. العملية دابا تصحيح الأخطاء سهلت. دابا غنديرو la correction automatique. Correction automatique فيها بزاف، بحال دابا كدير واحد الكلمة مثلا ديبلوم، كدير espace كيعطيك هو الشابو، هو من راسو كيقاد داكشي. مثلا درت première ندير espace، ديك e r كتصغر، هاديك راه correction automatique. كاين حاجة اخرى فيها، بانك كدير واحد الكلمة مثلا كنتي كتعاودها بزاف المرات في واحد ال rapport كتكتبو، ممكن كديرها ديك الكلمة مختصره وكتكتب لك كلها. نديرو مثال، مثلا ندير MH، الحروف الاولى ديال الاسم ديالي، ندير espace، كيعطيني سميتي كامله. هادي كنديروها بال correction automatique. كيفاش كنديرو؟ fichier، تبع options، تبع vérification، نمشي ل options correction automatique، يعطيني هاد الواجهه. هنا كنكتب الكلمه المختصره مثلا AG، هنا الكلمه طويله accès des gens l'informatique، وندير ajouter. ولكن نعقل كيفاش كتبت هذيك الكلمه المختصره، حيت الا غلطت فيها ما غاديش يعطيني. ندير ajouter كتزاد، ندير OK، OK عاوتاني نكتبها هنا، مثلا ندير AG espace، تعطيني accès des gens informatique. نكتفيو بهذا القدر، الى اللقاء ان شاء الله في درس قادم. السلام عليكم.